وبيبدأ فيلمنا النهاردة مع طفل اسمه أوليفر عايش مع مامته اللي بتحب الرسم جدا. وفي يوم بيكون أوليفر مع مامته في معرض للوحات، وهناك بتسأله مامته عن اللوحة اللي شايفها دي بتدل على إيه. فبيقول لها أوليفر إنها مجرد واحدة بتعوم، لكن مامته بتقوله إن اللوحة بتدل على خوف الست وعلى إنها بتهرب. فبيقول لها أوليفر إنها غريبة الأطوار، فبتضحك مامته وبتجري وراه في المعرض. وبعدها بيرجعوا البيت وبترسم مامته لوحة ليه هو وهي وهما بيتفرجوا على لوحة في المعرض. وبعدها بتتعب مامة أوليفر وبتتوفى فجأة، وبيجي قرايب مامته ياخدوه عشان يعيش معاهم، لكن أوليفر بيرفض وبيهرب منهم وبيعيش لوحده. وبيكبر أوليفر وهو عايش لوحده وبينام كل يوم في مكان مختلف. وفي يوم بيكون نايم في معرض اللوحات وبيشوفوا أمن المعرض، فبيقول له إنه ما ينفعش ينام هنا وبيجري وراه عشان يمسكه، لكن أوليفر بيقدر يهرب منه. وبيشوف شرطي بيحاول ياخد مخالفة من واحدة لأنها ركنت في مكان غلط، والست بتقول له إنها عملت كده عشان ابنها صغير كان بيعيط. فبيحاول أوليفر ينقذها من الموقف وبيروح يرسم على عربية الشرطة، فبينشغل معاه الضابط وبيجري وراه وبيسيب الست دي. وبيفضل أوليفر يجري من الشرطة لحد ما بيقدر يهرب منهم. وفي الطريق بيشوفوه اتنين وهو بيهرب، بنت اسمها دوج والتاني اسمه بايتسي، فبيجروا وراه وبيعرفوه بنفسهم. لكن فجأة بتوصل الشرطة وبتجري ورا التلاتة، فبيتسلقوا مبنى وبتساعدهم واحدة موجودة فوقيه. وبعدها بيدخل أوليفر مع دوج أوضة موجود فيها شخص اسمه فايجن، وبتعرفه دوج بأوليفر وبتقوله إنه رسام الشارع اللي الناس مسمينه تويست. وبتحكي لفايجن قد إيه تويست سريع وقدر يهرب من الشرطة، وعشان كده قررت تضمه ليهم. لكن تويست بيقول إنه مش حرامي ومش عايز يشتغل معاهم وبيخرج. لكن قبل ما بيخرج بتلفت نظره لوحة متعلقة على الحيطة، فبيقول لفايجن إن النسخة اللي عنده نسخة متقلدة بشكل احترافي جدا لأنه شاف اللوحة الأصلية قبل كده في معرض تايت. لكن فايجن بيقول إن دي هي اللوحة الأصلية. ولما بيخرج تويست بيقابل البنت اللي ساعدته عشان يتسلق المبنى ويهرب من الشرطة، وبيعرف إن اسمها نانسي فبيشكرها على مساعدتها ليه. وتاني يوم بيكون تويست بيرسم لوحة كبيرة بحجم واجهة مبنى، وبيكون فايجن بيراقبه مع دوج وبايستي ونانسي. وبيقول فايجن إن تويست ناقصه حاجة بيدور عليها وهي الحب، وبيقول إنهم لازم يوفروه له. وبعدها بيطلب من نانسي تروح تجيب تويست، وبتوصل نانسي لتويست فعلا بعد ما بتتسلق مكان عالي جدا. ولما بتوصل بتقول إن رسمه عجبها جدا، وبتسأله هو اتعلم التسلق بالمهارة دي فين. فبيقول لها إنه وهو صغير كان بيحب يستخبى في الأماكن العالية لأنها بتحسسه بالأمان، لأن الناس ما كانوش بيقدروا يلاقوه وهو موجود فيها. ومن وقتها قرر إنه يعلم نفسه التسلق. فبتقول له نانسي إنه أكيد حاسس بالوحدة، وإنه مش هينفع يقضي باقي حياته لوحده في الأماكن العالية لأن في أماكن تانية كتير يقدر يروحها. فبيقول لها تويست إنه يقدر يروح كل مكان ويوريها لوحات ليه وهو راسم نفسه في أماكن مختلفة. فبتقول له نانسي إنها عازماه على العشاء في بيت فايجن، وبتوعده إنه هيستمتع معها أكتر ما يستمتع مع لوحاته. وفي الوقت ده بيكون فايجن مع ضيفة اسمها بيل، وبيسألها فايجن عن توم، فبتقول له إنه أفسد خطتهم فكان لازم يموت. وبتطلع مخطط كان فايجن طالبه منها، فبيديها فايجن نص الفلوس اللي اتفق عليها معاها لأنهم أفسدوا خطته. وهنا بتقول له بيل إنها عايزة تنضم لفريقه لأنها عارفة إنه بيخطط لسرقة لوس بون، وبتقول إنها عايزة حصة من السرقة دي. فبيقول لها فايجن إنه كان هيقول لها على العملية وبيطلب منها تديله المخطط، لكنها بتقول له إنها عارفة إن المخطط ده مهم للعملية وعلشان كده هي هتخليه معاها علشان تضمن وجودها معاهم. وبيروح تويست بيت فايجن وبيستقبله بايتسي، ولما بيدخل بيلاقي فايجن ومعاه كل العصابة موجودين على السفرة ومستنيينه وبيبدأوا أكل. ولما بيخلصوا بيقول له فايجن إنه لاحظ ذوقه العالي في الرسم لما شافه وهو بيتفرج على مجموعة لوحاته. وبعدها بيقول له إنه ممكن يتمرن مع نانسي لأنها محتاجة حد يجاريها وتتطور معاه. وهنا نانسي بتيجي وبتاخد تويست وبتقول لفايجن إنهم هيخرجوا وعايزين تويست معاهم، فبيقول لها فايجن ياخدوا بالهم منه. وبالليل بيرجعوا البيت وبيبدأوا يخططوا لأول عملية ليهم وهي سرقة دكتور لسبورن. وبيقول لها فايجن إن لسبورن حركاته متوقعة، وبيقول إنه بينزل من بيته الساعة 8 الصبح. وبعدها بيشوف الرسائل اللي وصلته وبيحط موبايله في جيب الجاكيت اليمين وبيروح يشتري قهوة. والخطة هي إن نانسي تخبط فيه بالصدفة وتاخد من جيبه الموبايل وتديه لتويست اللي هيوصله لدوج، وهي هتنسخ كل المعلومات اللي عليه. وبعدها ياخد تويست الموبايل ويرجعه لنانسي عشان ترجعه لسبورن مرة تانية. فبيسأله تويست هو بيعمل كده ليه، فبيقول له فايجن إن لسبورن سرق منه كل حاجة يملكها وهو دلوقتي هيرد له اللي هو عمله. وبيبدأوا
الخطة، لكن بتحصل مشكلة، وهي إن السبورن بيخلص كلام مع نانسي وبتكون دوج لسه ما نسختش اللي على الموبايل، وفعلا بيمشي السبورن وبيركب تاكسي، لكن تويست بيروح وراه بسرعة ومعاه الموبايل وبيركب نفس التاكسي وبيحط الموبايل جنب رجل السبورن من غير ما ياخد باله، وبكده بتبقى خطتهم نجحت. وبيرجعوا بيت فايجن مرة تانية، وهناك بيقول فايجن لنانسي إنها لازم تتعلم الفن، علشان كده تويست هو اللي هيعلمها. وبياخدها تويست وبيروحوا معرض اللوحات اللي كان بيزوره مع مامته، وبيوريها لوحة أوفيليا وبيسألها فهمت إيه من اللوحة، فبتقوله إنها فهمت إن الورود أهم من الست المرسومة لأنه بيدل على الحزن. فبيستغرب تويست إنها عرفت، وبيقول لها إن كلامها صح، وبيحكي لها إنه كان بيجي مع مامته المعرض ده قبل ما تتوفى. وتاني يوم بيروح فايجن معرض السبورن، وبينجح إنه يشوف خريطة المعرض ويصورها، وبيرجع البيت وهناك بيقول إنهم هيسرقوا لوحة من لوحات ويليام هوغارث الستة، وبيقول لهم إنه من كذا سنة اتشارك لوسبورن مع راجل اسمه إسحاق، واشتروا من بعض مجموعة كبيرة من اللوحات منهم اللوحة دي، ولما عرضها إسحاق في المزاد اختفت اللوحة، وبسبب ده خسر إسحاق مصداقيته كتاجر فنون. وبعدها لوسبورن قال إن اللوحة اتسرقت، وفي الوقت ده بتوصل بيل وبيعرف تويست عليها، وبعدها بيبدأوا خطتهم، وهي إن نانسي تروح تقابل لوسبورن في المعرض بتاعه، وبعدها تحط قنبلة صغيرة على ماسورة المية في الحمام وتخرج. وفعلا بتعمل نانسي كده وبتدخل المعرض مع لوسبورن، وبعدها بتستأذنه وبتدخل الحمام، لكنها لما بتحاول تحط القنبلة على الماسورة بتنفجر، وكانت هتصيب ايد نانسي، فبتتصل نانسي ببيل وبتقول لها اللي حصل، فبتدي بيل قنبلة تانية لتويست وبياخدها وبيدخل المعرض، وبينجح انه يروح الحمام لنانسي ويديها القنبلة، وبيخرج في الوقت اللي بتكون دوج بتكلم لوسبورن عشان تلهيه، ويقدر تويست يخرج من المعرض. وبعدها بتخرج نانسي من الحمام، لكن بيكون لوسبورن شك فيها، فبينادي على الحارس بتاعه وبيقول له يفتش شنطة نانسي، ولما بيفتشها مش بيلاقي فيها حاجة، فبتتعصب نانسي عليه وبتقول له إنها مش عايزة تتعامل معاه تاني وبتمشي. ولما بتخرج نانسي من المعرض بيخرج لوسبورن وراها، وأول ما بيخرج بتفجر دوج القنبلة الموجودة في حمام معرض لوسبورن عشان تتكسر الماسورة، وبتبدأ المية تغرق المكان كله. وبيرجعوا البيت وبيقول لهم فايجن إنهم عملوا شغل كويس جدا، وعلشان كده من حقهم يخرجوا يسهروا، بس بيقول لهم ما يتأخروش لأن عندهم شغل الساعة 7 الصبح. وبعد كده بيخرج تويست مع نانسي وبيروحوا نادي في بيسين، وفجأة يتزق تويست في المية وبتنط وراه وبيقضوا وقت جميل مع بعض، وبيكون واضح الإعجاب بينهم. ولما حارس النادي بيشوفهم بيهربوا بسرعة، لكنهم بيلاقوا ضابط شرطة بيمسك تويست وبيقولوا إنه متهم بالرسم على المنشآت العامة، وبياخدوا قسم الشرطة. وهناك بيتفاجئ تويست إن الضابط بيوريه صحيفة فايجن الجنائية، وبيقول إنه فايجن كان تاجر فنون مرموق زمان، وبعدها اختفى لمدة كبيرة ودلوقتي ظهر، وهم شاكين إنه بيحضر لعملية كبيرة. وبعدها بيوري له صورة لبيل وبيقولوا إنها شريكة فايجن، وبعدها بيوريه صورة لتوم وهو مقتول، وبيقولوا إنه ده مصير اللي بيشتغل مع فايجن وبيل، لكن تويست بيقول له إنه ما يعرفش حد منهم، وبيضطر الضابط يخليه يمشي. وأول ما بيوصل بيت فايجن بيلاقي موبايله بيرن، ولما بيرد بيلاقي الضابط هو المتصل، وبيقول إن ده رقمه عشان لو حب يحكي له حاجة تخص فايجن، فبيقول له تويست إنه ما يعرفش حاجة عشان يقولها، وبيقفل في وشه. وبيدخل تويست بيت فايجن وبيلاقي بيل مستنياه وبتسأله كان فين، فبيقول لها إنه كان في الحانة مع دوج وبايتسي، وبعدها اتقبض عليه لأنه كان بيرسم على منشآت عامة. فبتستغرب بيل إن الشرطة سابته بسهولة وبتشك فيه، لكن فايجن بيقول لها تسيبه لأنهم محتاجينه. وبعدها بيبدأوا ينفذوا خطتهم بعد ما بيقدر بايتسي إنه يسمع مكالمة لوسبورن، وهو بيتفق مع شركة نقل عشان تنقله اللوحات بتاعته لأن المعرض اتملى مية. وبتكون الخطة إن بايتسي يستخبى في صندوق من صناديق شركة الشحن، وبعدها لما تروح شركة الشحن عشان تاخد لوحات لوسبورن يخرج هو من الصندوق وياخد اللوحة ويهرب من العربية، لكن بايتسي بيكون عنده فوبيا من الأماكن المقفولة فمش بيوافق يدخل الصندوق، فبيدخل تويست مكانه، وبتيجي شركة الشحن تاخد الصندوق اللي فيه تويست من نانسي على إنها مندوبة معرض شيزويل. وبعدها بيروحوا المعرض لوسبورن وبياخدوا منه اللوحات، وبيلاحظ لوسبورن اسم المعرض شيزويل، وبيقول إن ما سمعش عنه قبل كده، وبيسأل المساعدة بتاعته فبتقوله إنها تبحث عنه على جوجل، لكنها مش بتلاقي أي معلومات عنه. فبيعرف لوسبورن إن في حاجة غلط، وبيكلم شركة الشحن وبيبلغهم إنه شاكك إنه بيتعرض للسرقة. وفي الوقت ده بتكون عربية النقل واقفة في الطريق اللي قافله بايتسي على إنه واحد من الحي، فبيشكوا إنها خدعة وبيهربوا بسرعة، وبيكون تويست جوه العربية وبتتفتح منه قنبلة الغاز، فبيتخنق وبينزل من العربية بسرعة من غير اللوحة، وبيرجع بيت فايجن. وبيوصل تويست بيت فايجن، لكنه قبل ما بيدخل بتوصل له صورة من الضابط فيها بيل وهي بتقتل توم، فبيتفاجئ تويست بالصورة، وبعدها بيدخل بيت فايجن. وأول ما بيدخل بيسأل فايجن عن توم، فبتقوله نانسي إنه وقع من على المبنى، فبيوريهم الصورة اللي وصلته على الموبايل،
وفجأة بتوصل بيل اللي بتضرب تويست بقوة وبتتهمه إنه هو اللي بلغ الشرطة إنهم هيسرقوا اللوحة، وعلشان كده خرجوا، وبتقرر إنها تسيب كلبها على تويست وبتقول لدودج تمسكه، لكن نانسي بتدافع عنه وبتقول لها إنها كانت معاه في اليوم اللي اتقبض عليه فيه. فبتتعصب بيل جدا وبتضرب نانسي وبتكون هتقتل تويست، لكن فايجن بيقول لها إنه هيجهز خطة في خلال 4 ساعات بدل الخطة اللي فشلت. وبيعمل فايجن خطة وبتبدأ دوج ومعاها تويست في تنفيذها. وفي الطريق بيقول تويست لدوج إن بيل هي اللي قتلت توم وأكيد قتلت بايتسي، فبتقول له إنهم لازم ينفذوا لها اللي هي عايزاه عشان ما يخسروش نانسي كمان. وبتقدر دوج تنسخ الباركود بتاع باب المكان اللي هيتعمل فيه المزاد وبتديه لتويست، وبيدخل تويست وبيستخبى فوق الأسانسير. وفي الوقت ده بيكون فايجن وبيل ونانسي داخلين المزاد على إنهم من المشتريين، وبينجح فايجن إنه يحط مسدس في جيب لوسبورن، وبعدها بتتصل دوج بيه، ولما بيحط إيده في جيبه بيطلع المسدس بدل الموبايل، فبيعمل دربكة في القاعة وكل الناس بتمشي، وبتاخد الشرطة اللوحة وبتحطها في الأسانسير عشان ينزلوها المخزن في البدروم. وبيكون تويست في الأسانسير وبيقدر إنه ياخد اللوحة، وبعدها بيخرج مع دوج وبتشوفهم الشرطة وبيبتدوا يطاردوهم، لكنهم بيقدروا يهربوا. وفجأة تويست بيختفي من قدام دوج لما بتغفل عنه وبترد على تليفونها، لكنها بتكتشف إن اللي بيتصل هو بايتسي اللي بيقول لها إن بيل حاولت تقتله، فبتقول له دوج إنها في طريقها لبيل لأنها خاطفة نانسي، فبيقول لها بايتسي إنه هيلحقها على هناك. وبتوصل دوج لبيل وفايجن، وبعدها بيوصل تويست وبايتسي، لكن تويست بيهدد بيل إنه هيرمي اللوحة لو ما سلمتوش نانسي، لكن بيل بتنادي كلبها اللي بيقدر يلهي تويست وبتخطف اللوحة من إيده وبتديها لفايجن عشان يتأكد إنها الأصلية. ولما بيشوفها فايجن بيقول إنها الأصلية، فبتقول بيل لتويست إن كده أمره انتهى، لكنه قال لها إن اللوحة اللي معاهم مش أصلية، وبيطلع موبايله وبيوريها اللوحة الأصلية، وبيقول لها إنه كان بيرسم لوحات قبل ما يرسم في الشارع. وبيقول لبيل إنه هياخد نانسي ويمشي، ولما يبعدوا هيكلمها ويقول لها مكان اللوحة، فبيقول لهم فايجن يمشوا. ولما بيمشوا بتضرب بيل فايجن بالرصاص وبتقوله إنه هو اللي اختار نهايته تبقى كده، وبتجري ورا نانسي وتويست اللي بيوصلوا لمبنى عالي، فبيقول تويست لنانسي تنط الأول وهو وراها علشان يشغل بيل، لكن بيل بتضرب عليه رصاص فبيختل توازنه وبينط، ويا دوب بيوصل لحافة المبنى وبيمسك فيها، وبعدها بتنط بيل وراه وبتحاول توقعه من المبنى، لكن نانسي بتدافع عنه، وبيقدر تويست يطلع المبنى، لكن بيل بترفع مسدسها عليها، وفجأة حد بيضرب نار على بيل فبتقع من فوق المبنى وبتموت، وبيتضح إن فايجن ما ماتش وهو اللي ضربها بالرصاص. وبعدها بيرجع تويست اللوحة للشرطة وبيدلهم على مخزن اللوحة المسروقة بتاع لوسبورن، وبيتضح إن المخطط اللي كان عايزه فايجن هو إثبات إن اللوح اللي مع لوسبورن ملكه هو، وبيتضح كمان إن فايجن هو نفسه إسحاق شريك لوسبورن، وبيتضح إن تويست حط اللوحة اللي رسمتها مامته ليه هو وهي لما كانوا في المعرض في وسط اللوحات اللي اتعرضت واللي أعجبت النقاد جدا رغم إنها مجهولة المصدر. وبعد كده بيكمل تويست حياته مع نانسي ودوج وبايتسي وبيعتبرهم عيلته. وبكده بينتهي فيلمنا النهارده.